السلام عليكم متابعيني. هذا البيت اشتغلته بس اني وعمالي، بس انا وعمالي، من واجهة، من كهربائيات، من انارة، من سيراميك، من مرمر، من كوبلينات، من حجر. راح نطب ونراويكم البيت من جوا. الطرمة مرمر، الداخل كله مرمر، الواجهة بورسلين، وهنا خلينا له جزامة ومحطة غاز وحافظة ماطور، هسه نراويكم اياها بعدين. شوف هنا كوبلينات داير مداير شباك. هذا الداخل كله ديكور مغربي، اني وعمالي فقط. ظلينا مدة بي، راح نخليها مجهولة المدة، اللي يعرفها له هدية. ما عدا البيبان الخشب والابياض، طلعنا مبيض شي مضبوط، رقمه عندي. باقي العمل كله اني والعمال مالتي، بس اني والعمال مالتي. طبعا تمرضت فترة طويلة ورجعنا للبيت. خلينا نراويكم. هذا صاعد مال الدرج، انارة، ديكور، سحبات. خلينا نشوف الغرفة. هاي غرفة النوم. البيت مساحته 100 متر، حتى غرفة الأخشاب كانت صاج وسويت لي هي غرفة مصرية. الأرضية وزن ليزر، سيراميك وزن ليزر. أبو البيت نفسيته كلش حلوة. شوفوا الأخشاب ما طعمناها بذهبي لأن هو رادها هيك. أعتقد هنا صورنا الحمام. الحمام كله سيراميك اسباني. جبسون بورد السقوف كلها، سحبات البيت كله مغربي، وفوق ايضا سحبات مغربية وانارة، انارة مخفية طبعا. والمطبخ حولناه بالترك، كان هذا المطبخ اللي هو صالة وحولناه بالترك، اقترحنا هيك، فصلنا كاونتر ومطبخ يم شركة تركية وسوينا وغلقنا هذا وخليناه زجاج، زجاج بلاستيك. وشوفوا الأرضية حتى لمعناها قبل لا نطلع. هذا مرمر إيراني من جبل أصفهان، وإن شاء الله ينال إعجابكم. أخوكم عمر الشويلي.